بعد ما المنحوسة دخلت وقلبت القهوة رأسا على عقب، باباها ومقران فكروا باش يزوجوا تسعديد بن بوسعد لعل النحس يزول. كلا بابا تشوفها في الدار. ايه نشوفها بنتي normal كيما موالفين. هيا هيا بنتي هاي. Normal يا بنتي normal. ما تتحيريش يا بنتي ما تحيرش. هاي هذا تقول لي واش بقى البنادم هذا؟ يعني في الدوار تاعنا تشرا يقولوا لي ما تقعدنيش. درت نحال جيت سكنت وحدي نحل ما عاشليش. درت نتاع الكهرباء البخسيس ما عطانيش. راني خايف نروح نقتل روحي ما نموتش. ولا جيت l'appartement ولا على هنا انا اللي داير في روحي هكا. الناس كاع عندهم العنب غير انا. الحروق نتاعها حكمهم الحروق. اش بقى لي مجموعة صغيرة من تاع الأنحال. معليش يا ربي يا ربي. السلام عليكم ابو سعد. مقران واش راك؟ واش راك؟ لاباس. على الاقل مازال فيك شوية رحمه نتاع ربي تجي طلع على صاحبك. قالني عايش كي الروحاني، الناس يشوفوني بالقهاوي يتجاراو، ديرني المشاكل. يقول لي انت ديك واحد يمشي بالطوموبيل تاعو طحنا en panne يقول لهم بوسعد. واش المنكر هذا؟ جيت باش نفرحك. واش تقولني؟ واش تفرحني؟ واش تفرحني؟ واش راح تقولني؟ النحول تاعي هجروني، الكروم، القرقوش، يبقاني غير قرقوش، راح يقرقشني. الناس تاكل في البخسيس ياكل قرقوش، يديرني حبه ما يكبرنيش. مقال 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 مقال. هذا الخريف هذا. معليش يجيب ربي. مانيش نقول ربي ما يعطيش ومعنا الزهري ومنحوس. هذا سعدي هذا خرجتيها. هاو جا الريحة. وين نقعد اخويا؟ هذوك القرمود يطير كاع. مليحة الريحة اخويا خير من الشميسه. اسمعي لازم تروحي يا تسعدي. وين نروح اخويا؟ تروحي تدبري راسك. انا ماذا بيا نروح اخويا، ماذا بيا نزوج كيما النسوات كاع الاخرين. ايه الزوجة الزوجة كاع اللي جاو رجيله طاحوا، واحد مات واحد داوها الحبس. موحو قاسية، علاش ما زوجتش مع موحو قاسية؟ هذاك مازال يومين يموت وما حبش يتزوج معايا. ما حبش. واش نقول لك؟ نقول لك بلي ما راكش وحدك. يا ولدي لقيت مخلوقه كيما انت. كاينه واحدة اخرى كيما انت هي هكذا تاع النحس. انا ياك. ايه مروه. ايه هيا مسكينه. واني هضرت مع باباها، يا وحنا كنا قاعدين وجات تجري قالت باللي هي جات تحلب البقرة قتلتها. عاودني هذا الخبر هذا تحلب لي بقرة ماتت. ايه pour une fois سمعت خبري فرح. باقي لا بابا بديت تكره مني يا بابا. لا لا يا بنتي لا لا لقيت لك الزواج. شنو بابا؟ ايه هاني لقيت واحد في هذاك ال village الفوقاني. نسيت بلي رجيلات كاع الجيران نتا واعي قتلتهم، نسيت. غير هذا اللي ما يموتش. ما يموتش ما يموتش ما يموتش. زوجي هذا عنده جنيحات يطير يطيح صار حاجة. انتيا منحوسه وهو منحوس. كي نلاقيكم في زوج النحس هذا يطير. وثاني انا هضرت مع باباها وتفاهمنا باللي باش انت تتزوج معاها. وعلاه باغي تقتلني؟ لا لا انا نقتلها. لا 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 ماشي محل دوز انت تكون اكثر من تاعها نجيب. واه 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 غلط. يا ويقول لك يعود واحد مريض تزيد تعطي له المرض هذاك يبرى، انت راك تقول بلي انت منحوس، هي منحوسه، donc كي تتزوجوا راح النحس يروح. يعني كيما ديرنا تاع l'électricité هذيك هي. ديرنا ناقص زايد ناقص تاوي زايد. هي بدات. يعني النحس تاعي والنحس تاعها ديروا شغل tamponnage après يخلص كلش. حبيت نتزوج. نتزوج حبيت يكون هكا قدامي رجيله. اما لا بنتي خلاص درك انت تتزوجي ومن بعدك انت يا خوك يزيد يتزوج ومن بعد نكملها انا نزيد نتزوج. الاب نتاعها يقول لي نعطيك المنحوسه، يعني ما شرطني والو، نهار نديرو العروس، يعني الغاشي هذا ما خممش عليها. ما يسرى والو، واسمع قريب كيما اسمك. اسمع بوسعديه. لا لا. تسعديت. Bien بان بلي زهرار قد عليه volcan. تسعديت بوسعد على سواد السعد. والله يا مقرر خويا غير عندك واحد التبسيمه ربي يبارك. ما عندي الخدود تاعك زيد زينت ملي جيتني من الغربة لهنا. والله عرفت بلي تجيب الكارنيه. الله غالب. زيد جيبو تسعديت القرية باكملها تهجر. هذا يوسد العريسة الساق المؤمنين روح كان هذا يوسد العريس الرغادة عيوله. حبس اديه الكوري، اديه الكوري، اديه الكوري. يوسد العريسة ايه ساعة روح. شكون جا؟ سمعت جا رجالة تاعي. جا العريسة. فرحينو سعدينو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هذا الدار تاعكم. أنا ربي يبارك. الله يسلمك. ربي يبارك. يعني كيما يقول بنادم جيتكم بالحسب والنسب. دار درنا الكتب ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. يعني وفي عرشنا داك كتب ربي نديروا الحس ويتنحى النحس ان شاء الله ما يبغى ربي. الى حب ربي ان شاء الله ان شاء الله. يعني انت الاب نتاع؟ انا هذه بنتي. الله يبارك. يعني الطفلة هذه ولدك. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. ملاوح. تعرف نديروا لها واحد الحويجه. اليوم راك معروض عندنا العشاء، دوك بنتي تروح دير لنا العشاء ان شاء الله، والعشيه نقصروا عليها. يسدع هذا هناك العشاء ولا شكسوم؟ ولاش؟ انت سعد صاريون الزوجة خويا. ما تنساش. ها مالا هكذا راك معروض عندي العشاء ان شاء الله. المهم مالا نقول لك يا قبين نتلاقاو ياك. صح. هيا قبين نجيكم ان شاء الله. جيب صاحبي. بنتي يا بابا شحال شباب. بابا خليني نزيد تاع خذ كاش ما توقع لنا كاش حاجة. ديري الحد. ها ما كتقولي الساعة هذه مازال شغل جاوني الدواهش في العقول نتاعي. علاه؟ انت كي قلت للراجل هذا قلت له نجيب لك واحد يشري عليك المراة ولا عندك هذه يخطب، قلت له يجي يخطب. يخطب على خاطر البارح كي قعدنا العشاء ما درنا لا discussion لا والو، كليت جاوني القروع قال لي بصحتك، قلت له رحم الله والديك. Après قال لي غدوه جيب لي صاحبك، يعني باش ديرني سجاعه. ما نكذبش عليك راني نرقيقي راني ميت بالخايف. وانا خايف راح تصدم على بلاد ولا راح تتزوج وما راكش انت الاول وما راكش انت الاخر. ومعنا ال cas تاعي شوية exceptionnel كيما يقول القوارع. لا لا ما تخافش ما تخافش، راكم échantillon واحد انت وياها. والمراة وانت شفتها؟ المراة شفتها. انا شفتها ومعنا ما قدرتش نرفد العيون تاعي على خاطر كانوا كاع يكابتيو. Après جاوني الحشوم. يعني ما تخافش ما تخافش. ولو كان درنا الشروط كيما نقولوا حنا. ما كاش الشروط، انسان قليل ويحب لهنا لبنتو، واش من شروط؟ انت على حساب الجيل هذا يعطوني المراة هذيك. يا ودي راهي ليك، راهم غير ما هضروش. اشو قال لك يجي وحده ولا مع الفاميليا؟ قال لك عنده صاحبه يجيبوا معاه. لو كان هكذا كان رانا فرينا هكذا مع العشاء. بصح راهم طولوا وقيلا بطلوا. ما تزيد لي شي يرحم بابك، انا فاهمها من قبل. يجي في بالك منحوس في منحوسه راح تخرج منهم حاجة. قلنا هذاك الولد نتاعو. شكون؟ هذاك اللي يضل فوق الحمار اللي جابني ذاك النهار. انا طفل ما شفتوش، شفت الحمار. انا جيت نقول السيد سترك ربي، انا لو كان جا الولد صابوطاك الطفل صابوطا كيما الولاد، غير قول له خذي بنتك عندك وزيدك فاميل. يا ودي انت والطفله، الطفلة ما يقيسها والو، راكم كيف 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 كيف. ما انا كي نحق قدام الاب نتاعها اذا بداو يدورني في الشروط، اذا درت لك تاع الشعلات يعني نقصوني. بالك ما يكونش كاع شروط، الواحد كل على ربي وما تخافش. ان شاء الله فمك يا ربي ان شاء الله. مرحبا مرحبا. الله يسلمك الله يسلمك. السلام عليكم. واش راك؟ يا عماد. لاباس بخير. تفضلوا تفضلوا. ريحوا والله تريحوا انتم. الله. ريح. شفتك شفتك. ريح ريح ريح. مرحبا بكم. الله يسلمك. راك مليح يا وليدي؟ انا الحمد لله. الحمد لله وفرحان. فرحان. او فرحان او لاباس او لاباس، كيف ما يفرح؟ يقول لك يقول لك bien. او لاباس. وقيل لو كان ندخلوا في الموضوع ماشي خير. انا نقعدوا برا رحمة ربي، وين ندخلوا؟ في المفيد في المفيد. يحب يقصر يحب يقصر. القلوب تاعك bien. الحمد لله ربي، الحمد لله. الحمد لله. جينا قصديكم باش خطبوا الطفلة. انا قلت له كيما قلت له قبيل. ماشي قبيل، البارح البارح. قلت له انا هذاك الطفلة الولد نتاعك bien. نعم طفله بنته، طفله بنته، طفله بنته. مالا واش قلتوا؟ قلنا الخير ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. قلت له كي يدخلوا الشرط. يا ودي الله يربح الله يربح. الناس الطيبين هذوما اللي يحبوا الخير، المهم لهنا المهم لهنا المهم لهنا. وقت راكم اولين تعرسوا؟ دقيقة بركة دقيقة. يعني لو كان تاخذ الراي تاعي قول له غدوايل. شوف انا حبيت ندير عليكم واحد الاقتراح، لو كان نديروا عرس top secret. يعني ما نقولوا حتى واحد. والو. وعلى اخويا المراوه هذه انا سارقها. لا لا وعلى سمانه الا ما صرا والو نديروا فيها الطبل والغيطه ونعرسوا. ابجا ابجا ابجا. شكون؟ مراوه. جوز يا بنتي جوز. دخلي داركم normal ان شاء الله كاع بخير. ديريني زوج تاع قهوة في السكر، زوج تاع السكر في قهوة. بلاكل بلاكل بلاكل. لا لا هذه الفراوح. انا تجيني ساعات هكا مع الصباح كاين ترقيقي. لا خليها انا نسربي خليها انا نسربي. ريح ريح ريح. اشو ذا؟ اسمع الساقه تحت. واش بيك واش كاين؟ واش كاين؟ مصيبة مصيبة. اتكلم. نسيت الطابونه شاعله. عرفتها. الله. ايه نعم نعم، نواوي يزوجوا المنحوس والمنحوسه تحركت الدار، ويومين موراها شعلت الغابة اللي فوق الدشره، تكسر الجسر اللي يربط الدشرتين، وفي الاخير الامم المتحدة اتهمت الدشره بامتلاكها لسلاح الدمار الشامل. وشكرا. هدايا حلو حوال.